فيلم نايضه ديال سعيد الناصيري هو واحد الفيلم من الافلام الكوميدية المغربية اللي كيدخل في صنف الضحك الخفيف والهادف. القصة كتدور حول شخصية سعيد اللي كيلعب دور شاب فقير وساكن في حي الكريان اللي هو حي شعبي صفيحي. عنده الام ديالو كبيرة في السن ومريضه بزاف، مريضه بمرض القلب، وهو فقير وعلى قد الحال، وفيما مشى كيطلبوا ليه فلوس بزاف باش يعالجها. تما بدات الدراما ديال هذا الفيلم. واحد من الاصدقاء ديالو طرح عليه باش يشوف ليه شي مسؤول في الدولة باش يوقف معاه في العلاج ديالها. تما كبرها وهي تصغر. الفيلم العنوان ديالو نايضه، ولكن ديك كبرها وهي تصغر يعني كثار من نايضه. سعيد معروف بالاسلوب الكوميدي اللي كيعتمد على السخرية من الواقع الاجتماعي وكيبسط المواضيع باش تكون قريبه من الجمهور المغربي. اضافه للتمثيل كيتخصص الناصيري في الاخراج والانتاج الفني، حيت دار بزاف ديال المشاريع اللي حققت نجاح كبير داخل وخارج المغرب. سعيد الناصيري من الاسماء اللي ساهمت بشكل كبير في تنمية السينما المغربية.